عند المدفأة في 6 صباحا، صورتك تحترق بذكرياتنا الماضية. هناك شعور مكسر، وكل وعودك صارت فراغا. نورك كان منارة جلبت لي الألم، فقدت الرغبة في العيش، وكل جرح تخبأته. انتهيتي فلا تغلق الباب خلفك رغم تمنياتي وطلباتي. أنت فقط كنت تعرفين أنك تفقديني حين سرت حافيا فوق الزجاج. ركضت بإصرار جنوني، لو لم يكن صوتك الحنون لسقط وأخذت آخر أنفاسي. والنجوم تسقط بهدوء كأنها تهدي إلي في دفء الدموع. كل مرة تمنيت ألا تخسرني، ولكن لم أعد أستطيع. ألا جرح نفسي أكثر، أنت لست لي بعد الآن.